السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وياكم المبرمجة فاطمة عامر. اليوم راح نشرح الدرس الثاني أو مجموعة ال gem الباقية عن ال Rails، اللي هي داخل ال Rails شلون نسويها. وأهم gem هي ال Devise. شنو ال Devise؟ ال Devise هي عبارة عن gem معينة، gem security. اكو اكثر من gem security، لكن ال Devise سهلة وقوية بالحماية وشلون نسوي بيها security. احنا جوا اول شي نفتح المتصفح، نسوي search على Devise، Devise gem. نجي ندخل على ال GitHub مالتها، شوف شنو هي ال Devise. طبعا ال Devise مالتها، Devise gem is a flexible، كون مرنة، و داخل ناخذها نقدر داخل ال MVC، داخل انه Rails، تعطينا حماية قوية، database authentication، عندنا confirmation، عندنا registration، recovery token، هواية بيها أمور. introduction مالتها. هسه ناخذ أول شغلة على ال Devise هنا. Devise انه شلون نسوي داخلها record attack، هواية أمور بيها. ناخذ أول شغلة ال gem مالتها، نجي نسويها. نجي احنا بالمحاضرة السابقة اشتغلنا application كان بي simple form، وسوينا بيه شلون نضيف الصورة اللي هي عن طريق ال paperclip desktop. نجي cd app ls، تمام. هذا نجي ناخذ لنا انه هو شغل اصلا ال app. نسيت هذه save. نجي هنا اول شغلة نفعل هذه، نجي هنا نسوي bundle install. سوينا bundle install، ونسوي bundle show لل gem مالتنا. هذا ال show اللي مستخدمينها لل gem مالتنا. اكو gem تتنصب ويا ال Rails، واكو gem هاي احنا اخذناها ومن ال Devise هيئتها. ناخذ هنا ال Rails generate devise install. انتظر شوية، تاخذ وقت. أول شغلة مطينا معلومات some steps. أول شي ensure that have default URL نكون بها. أول شغلة ناخذ هذا ال URL نسوي له copy، نجي على config environment development، نروح على config environment development، نجي نخليه، يفضل يتخلى هنا أخير شي على مود أخاف يعني إنه من يكون نسوي confirmation للمسجات، لأنه هسه حاليا هالفترة إنه جوجل رافضة أي fake confirmation، إنه تأكيد. نجي هنا نخلي هذا ال localhost مالتنا، localhost مالتنا الأصلية اللي هي ال port 3000. أما إذا تشتغلوا على cloud فتخلون أي اسم، أني اسم. هنا localhost يبقى مثل ما هو. نجي هنا، sorry، نجي هنا، حطينا هنا processing example. نسوي ال route مالتنا ال index، لل home ال index. نجي هنا ال route، ال resource مالتنا post. مرات ما يتماشى ال route to، فأكو rules معينة انه من تصير route to route فقط نسويها، نغير بيها حسب ال process 3. نجي ناخذ هذا نخليها بال application. ال application وين؟ عندنا بال layout هنا application html، تكون مثل ال notification، تطلع انه notification وحدة تكفي منهم، مو اثنين. ناخذ هذه، ناخذ ال view، اخر شي ال view. Copy. اخذنا. بعدها نجي على ال URL مالتنا، هذه سويناها. نسوي هنا هذه ال model Rails generate model، نسوي لنا الموديل نسميه دائما بال authentication user. ناخذ ال U capital لازم، break db migrate. هسه نسوي rails s، نشوف شغال هو لو لا، واكيد راح يطلع اول شغلة هو ما هنا عندنا users sign up. هنا اخذنا sign up، okay شغال. sign in ما شغالة، اهم شي انه تشتغل sign up و sign in. طفي ال Rails هسه، طبعا احنا ال Rails نجي نكمل هنا شغلنا. نجي ناخذ before authentication نضيفها هنا، هذا بما انه سويناه هذه همين نسويها route، هذه نعطي ال Devise، ناخذ ال controller نسويها before authentication. بحالة انه عندنا احنا ال controllers مال post فقط، نريد نسويها على ال post فقط، او نسويها controllers عام كلها. حالة العام كلها على ال application. حالة post معين بس تريده يشتغل هو بوحده انه عليه authentication، راح يكون على ال post قبل before authentication لل CRUD. هنا نجي ناخذ هذا rails s، نتأكد انه شغلنا صحيح يمشي او لا. 3000 route rails route home desktop app. Okay شنو هذه هنا؟ ال home controller ما متعرف، listing ال home controller. خلينا نشوف هنا عندنا على ال configuration ال route، من قال ال route؟ Route 2، ناخذها هيجي نشوف نغير هذا لا او لا. Undefined method. هاي هنا شوف شنو سالفته. Controller يمكن يحتاج من عندنا user نسوي له ال controller. هسه نجي ناخذ rails generate controller users. هذا نجي هنا هم نشغل ال rails. يمكن غلطنا هنا، اكو غلط هنا. ما غفلت عنها. Post راح يكون هذه كلها. نجي هنا نلغي rails users، sorry غفلت عنها انه ما مغير الاسم على ال post. نجي ناخذه هنا، بعد اشتغل عندنا. نسوي sign up admin12@gmail. هذا الايميل في مو fake نقول، بس اي fake email، انا ماكو هيجي email بال Gmail. Don't save. فتحنا اياه، هذه طلعت عندنا welcome. هذه هاي عندنا مالتنا ال post. هنا سوينا مثل كأنه security بس fake. نجي هنا ناخذ هذه هنا database including، هاي نجي ناخذها. شلون نسوي sign up و key وكلها هذه الامور هسه حناخذها ان شاء الله. بس اكو شغله هنا controller rails generate controller scope، بدي اخذها هذه. هنا نسوي controller لل users لل device. نجي ناخذها هذه بحالة ال confirmation كلش تفيدنا، لأنه تكون controller لل user. من نستخدمها هنا نجي ناخذها، مرات تتعطل بها ال session، مرات لا عادي تشتغل، بس هي تصير ويا ال confirmation. لازم كل ما نسوي confirmation ناخذ users sign up. أعتقد غلط بالموضوع. قراها ليش users sign. هنا صارت عندنا انه دا يقول users، احنا ماخذيه هنا دائما من تصير ماكو confirmation لل نقراها، من يصير عندنا confirmation نسوي داخل ال rails مالتنا اللي هو يكون شلون نقول يكون ال HTTPS secure كلش، مو fake. هسه احنا دا نشتغل كأنه fake بس مجرد تعليم هذا الشيء. من نشتغلها راح لازم نسوي controller داخل ال route مالتنا، فنعطيه هنا controllers session users لل session، على اي user جاي يدخل controller. نجي بعدها. عندنا شغلة مهمة جدا. شلون نسوي confirmation وشلون نضيف تطلع لنا هنا. احنا هسه مثلا تهنا شوية بال sign up sign in، ماكو ال user يطلع، فاكو فد codes معين، انا هذا كود معين نشتغل عليه، نضيفه وين؟ نضيفه هنا sign up sign in if the sign up user current. نجي هنا ناخذه، هذا ان شاء الله حرفقه حرفقه ويا المعلومات انه ال description مال الفيديو. راح يكون عندنا هنا عندنا ال view، نجي على application ناخذه هنا فوق ال head، فوق ال dash head. مجرد انه نخليه مشغلين، اي مشغلين ال Rails مالتنا، طلع لنا المعلومات هاي ال edit log out log in، شلون نسويها، cancel my account، نقدر نسوي له cancel my account. طبعا هسه عندنا احنا صار عندنا الجيم انه ال Devise. خلينا نجي نسوي confirmation. شنو ال confirmation وليش نحتاجه؟ ال confirmation هو عبارة عن تأكيد. كلياتنا احنا مثلا من نسوي على موقع verify اللي يقول لنا روح على الايميل مالتك وسوي verify للموقع على مود نفعل لك ال account مالتك. بما انه هسه شركة جوجل سوت شوية، اغلبنا على الجيميل سوت حاليا آلية انه secure عالي، لازم الا من شركات معينة، مو يكون عندنا fake جيميل. نبدي هسه نشتغل على ال confirmation. نجي هنا على ال DB. اول شغلة database عندنا migration، وينها؟ اكو database الثانية، database الثالثة، اكو هنا confirmable. هذا نسوي فد بضعة فد خطوات معينة نسويها. اول شغلة نسد ال server مالتنا، rake db rollback، سوينا هاي rake db rollback. تراجعنا عن اخر خطوة، نيجي هنا نسوي ناخذها الطريقة الأسهل والأسرع. احنا مثلا إذا عندنا مستعجلين نسوي هذه الطريقة الأسهل والأسرع. نسوي rake db migration، rake db migration migrate. اجينا هنا راح نجي نشغل، نشوف انه rake routes. نشوف مقال rake routes مالتنا، post get form devise، عندنا registration session create device carrier registration edit session. هذه هنا عندنا مجموعة المعلومات. نجي هنا نسد هذه، راح يطلع لنا ها نسينا شغلة واحدة بالموديل مال users. ناخذ هذه نخليها هذه هنا، نرجع شوية نسوي rollback rake db migration. هنا تمام. اخذ راح نجي ناخذ مالتنا رأسا اخذت confirmation، ومن نجي ناخذ ال confirmation قراه عندنا ال schema مالتنا. ال schema مالتنا اهم شي نتأكد confirmed. هذه اخذهن الاربعة، اهم شيء ال schema. بداخل ال schema هنا ما تتعرف الا نسوي reg db migration، واول خطوة reg db rollback. نتراجع خطوة اذا بحالة انه احنا ما لحقنا نسوي الطريقة الثانية، اللي هي الطريقة الأصعب، وأنا ما أفضلها لأنه الطريقة الثانية كلش بيها يعني configuration هواية. هاي الطريقة الأسهل لل confirmation. كمل كل شي بال Devise، بعدين وراها نرجع نسوي confirmation. رأسا نجي هنا ناخذ، sorry، عندنا هنا Rails، نشغلها Rails s. ضاف لنا don't confirmation، ضاف ال confirmation. عندنا هسه هنا هذا ال text مالتنا، تمام، ال text مالتنا عندنا رابط، لا هذا ال GitHub مالتها account. خلينا نحاول انه اذا قبله ال account، هنا عندنا ال account مالتي خاص. Access to allow انه يعطينا new Devise application. نشوف please sign in to trying. نجي هنا، هذا نسده، هذا نسده، هذا نسده، هذا نسده. نجي على ال environment، عندنا كم configuration صغير هنا، هذا هنا configuration. No، this is only the Gmail. هذا يعطي Gmail. Sign up ينطي لل Gmail فقط، هي يستخدمه على ال port مالته الخاص بال Gmail. نضيفه وين؟ نضيفه بال development environment. نقدر ناخذه هنا جو هذه هنا put your email، username and password معين، وبعدين وراها اسوي configuration. سوينا الايميل وال user، نسوي له، نجي هنا نشغل مالتنا، okay نشتغل مالتنا ال server. نجي هنا نسوي sign up، نسوي sign up معينة admin at، ونجي Gmail، ناخذ من fake. نحاول وياها dot save. نجي هنا log in، نسوي confirmation. انتظر على ال Gmail مالتي، ناخذ هنا الجوجل مالتي. شوف انه ال Gmail يوصل او لا، لانه مثل ما قلت لكم قبل فترة انه منعت شركة جوجل استخدام بال Gmail، لانه اول شغلة قالت انه دا يصير كوما هجوم على الشركات وعلى محركات الجوجل، فهذا الشيء يعني خلوا انه syndicate several companies انه يستخدمون انه وياها انه okay، انه من ايميل من ال syndicate okay حلو، ايميل من غير شركات معينة معروفة انه هي تقدم خدمة ارسال ال confirmation او ارسال رسائل انه لتنشيط الحساب الالكتروني، هذا الشيء يعني من خصوصياتها. فلكن هسه حاليا احنا اخذنا هذه الاشياء المهمة. هنا مثلا تشوفون انه confirmation a few minutes، هذا اللي يصير داخل ال Devise، اللي شغل ال Devise. هسه هنا حاليا. هذا خلاص الدرس اليوم. ال gem ال Devise من اهم ال gems، flexible هواية و gem سهلة، وهي لل security. سوينا بها sign in، sign up، شلون ندخل بها ال user، شلون نضيفها. هاي هنا نسوي authentication على كل الموقع، واللي شفناه انه هو رأسا log in، log out. او هاي نجي مثلا ناخذ انه ندخل، دخلنا على ال admin 1 او admin 112 او 12. هذا الشي يعني سوينا بها account حلو مرتب. بعدها انه دخل عادي و authentication اعتيادي. هذا عمل ال gem. اتمنى تكونوا استفاديتوا، ولهنا درسنا خلاص، وشكرا لكم، مع السلامة.